غرس تحيا. ولد الناس انا نعزك وراني ناوي عليك، فمش ما تختف لي المرة هذه وين عرس بيك. يا بنت الناس انا نعزك وراني ناوي عليك، ملي شافتك امي قالت لي هذه اللي تواتيك. عشيري لوين والله ما ننساه، وين حبيته في قلبي جيبي ما يهواه. انا قلبي حساس ورهيف ويهوى المال، والمغبون ملي ما ترز يخدم في centre d'appel. عشيرتي لولا والله ما ننساها، وين حبيتها في قلبي مرضاش باباها، وقال لي انت sympathique وغار فيك وليد حلال، اما عيلتك ماشي chic ال compte متاعك débiteur. حبك حزار و très ouvert، حبك سهار وما تغرش. ليه عاد امان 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 s'il te plaît. اوه اي كلام فيك يا اخي، تستعمل معايا في المستغزي ولا شنيا؟ اش فما على الصباح؟ يا فرقت في 3 ايام، كيفاش باش نعمل تو؟ باش نمشي نخدم انا، نمشي هكا باللحيه، وزيد en plus عندي اليوم كليونات suisses باش نجيبهم من المطار، اش نعمل؟ اي اش تحب نعمل لك انا؟ اش تحب نعمل لك؟ ما هو كله منك انت، وقت اللي يرزن عليك ال chariot شوية ما عادش نجم تدز وسيادتك تولي تقص لي شطر القضية. هيا شوف امورك مال. اش تقصد لالا؟ اش نقصد؟ نقصد ما عادش انت تمشي تقضي قضية الشهر تو انا نمشي، en plus قضيتك توفى في 3 ايام وما نعرفش علاش ديما يعديوها عليك bizarre. هيا باهي مالا اغزر اغزر. نعلمك رسميا اللي انا من اليوم فصاعدا باش نزيد يدي على الحكاية هذه القضية، برا تصرف انت وحدك توا. heureusement heureusement باهي تلقى لي حل تو كيفاش باش نحجم لحيتي. مشكلتي نلقى لك حل، ça va pas تصرف يعجبكش. تصرف كيفاش باش تصرف؟ زعما ليش خاسرين؟ زيد ما شافني حد. عايشك عم حسن، انت زاد الشاهة طيبة وسلم على سامي. عزيزتي ما تبشرش، طيبت لنا اليوم من ريحة. اليوم جو عملت لك calamar farci. calamar farci، وعملت لك روز جربي. روز جربي j'adore. وعملت لك زيادة سلطة مشوية على الكانون. على الكانون؟ حبي هيك باش يخلي بالماكلة اليوم. هاي فيسا فيسا باش نموت بالشر. وبما انه احنا اليوم ما عندناش قضية في الدار، ما نجمت نعمل لك كان ساندويتش هذا. هاي بالشفاء. ما عندناش قضية في الدار؟ علاش ما قلتليش راني قضيت قضية شر مادامي مفاولة؟ يا اخي انت تعرف تقضي، انت راك ما تنجم تعمل شيء. محسوبة ديما قلتها لي الصباح. باهي نعلمك ما اليوم انا باش نمشي معاك، لكن انا اللي باش نقضي. محسوب شكل عاملة. voilà. شنو هذا باش ناكل جرايد؟ سيب قالوا باش ناكل الجرايد، شو كيفاه؟ اللي يقضي راهو مش يدهمك هكاك كيفك طول، يلزم يتبع les promotions، شو كيفاه؟ هذا اش كان؟ 6990 في ال promotion شي يولي 6925، شفت ملا affaire؟ donc عزيزي انا باش نربحك في برشا فلوس وانت باش تشري لي cadeau. cadeau؟ oui. هو ذا عاملين فيه cadeau. كان 7890 ولا 7690؟ شنو هو ذاك؟ علبة. هيا عزيزي هيا. زيدي تعبي شوية chariot مازال. هيا عاد ça va شنو؟ يا ربي الشامبو هذا اللي خذيته الكل علاش؟ في بالك الماركة هذيك تطيح الشعر؟ لا لا يا عزيزي هذاك في ال promotion فيه 20% بلاش، معناتها كيف ناخذوا 5 عندنا واحدة زايدة، ايش معناتها؟ معناتها دبرنا 10 تدويشات بلوشي. وينو مخك؟ مخي ان شاء الله مخي ياخذك. اش قلت يا عزيزي؟ لا لا حتى شيء. اش قول لك نزيدوا ناخذوا من هذايا؟ لا لا يا عزيزي ماهوش في ال promotion هذا. والحليب هذا الكل علاش فما عندي salon de thé؟ اعطيني مخك عزيزي، مع كل 6 ستيكات حليب عندنا كعبه ياغورت تصرح تبيعه وطلع شنو اخر؟ كعبه petit suisse. معناها انا ناخذ 12 ستيك حليب على كعبه petit suisse. شفت عزيزي، شفت les affaires، تبعني تبعني وعينيك مغمضه. لا عاد هذيا قلت لهم اسكتوا. ماكله بتاع قطاطس؟ يا اخي نحن عندنا قطاطس؟ لا عزيزي، هذيك في ال promotion. بالك يجي نهار هكا نحبوا نربيو قطيطسه هكا صغيرونه ولا كليب تحفون هكا، ما نحيروش في الماكلة نتاعهم. والله عندك الحق. شفت عزيزي؟ احمد ربي، احمد ربي انك خديت مراة كيفي هكا تخمم لك في كل شيء. يا رب. شنو يا اخر؟ رب. شنو اخر؟ يا رب، الحمد لله، يا رب الحمد لله. ميرسي عزيزي. زيد تكمل، خذ هذاك الدواء نتاع ال gazon ولا شنو، يحنش علينا ربي نشريو جنينة ال passage. لا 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 عزيزي، شفته من بكري ماهوش في ال promotion. جنينة ال passage. تفضلك زعما ملي خلينا نثبت في ال promotion ولا لا. اي عزيزي، والله في ال promotion. هاي ال promotion. الله يا ربي، النهار المبروك. ايش بيها زادت؟ oui تي هاني نشوف فيكم. شنو بشوية اكثر من هكا؟ باهي باهي لله، اما اسمع، ما تتبعونيش، راهو باش تعدى directement للمركز. شنو؟ علاش المركز؟ قال لي بتاع الجمعة ب 900,000. علاش هكا؟ علاش الشميت عليه؟ هاي لا، الحمد لله. تشاو. ان شاء الله بركة ما يسبوش الشيك. تبعد تبعد، تحرك زاد انت من قدامي. شو الاخرى اش لابسه؟ هكا يا مدام على الاخوان. شنو؟ شكون اللي نكلم فيها؟ يا بنتي اخي يعجبكش زاد حطيت لي ميكرو في الكهرباء ولا شنو؟ عزيزي chéri. صباح الخير. فطور الصباح احضر. هاني قاعد الرفيق. شو فما ذا الكل يا اخي؟ فما جاي شكون يفطر معنا؟ non non non، من اليوم فطورنا باش يولي هكا. bon، الحليب تحب دسم، نصف دسم والا بقري؟ نص دسم حلوة ياسر هذه. ايوا العظم هذه كل شو؟ bon، العظم عندنا العربي، عندنا السوري والبوفصين، انت شنو تحب؟ بوفصين حلوة هذه، هات السكر. bon، نمروا للسكر، السكر عندنا توابع وعندنا سكر مرحي وعندنا قصب سكري direct. قصب سكري direct؟ oui. يا مرة راك باش تهبلني، راهو على حسب هذه يلزمنا فريجيدير اخرى. علاش باش نهبلك عزيزي؟ انا نحب نربحك. تحب تربحني؟ oui. الله لا تربحني على هالعمله. هاني رصت لي بدوياتي. تفرج، هات شوية ما هات، وما تقوليش زاد عندي ما سباله وما دبوزه وما زمزم. effectivement، كيفاش عرفت؟ عايشك يا عم حسن، هيجي ادخل تعشى بعدين. باهي خلي المرة الجاية. هبي شبي بيبي سارح وحاط يده على خده، وش فما؟ وش بيني مانيش نشم في ريحة العشاء؟ شبي الفريجيدير فارغة؟ ما هو طلع البارح قص الضوء يا اخي، الماكلة الكل مشيت وكلا لوحتها. شنو؟ قضية 900,000 لوحتها الكل؟ لا لا لا، sinon عاد رانا مشينا وقتها. الحمد لله. heureusement بقات ماكلة القطاطس. شنو؟ يعطيونا معاهم كعبه ياغورت وطلع شنو اخر؟ لا لا. شنو اخر؟ لا شنو. bon، الحليب تحب دسم، نصف دسم، تبسس. OK نعم. نصف تبسي؟ الكاميرا tourne، la caméra tourne. على الاخر المالا. La caméra tourne à droite. Effectivement. هاي مالا هات شوية ماء زمزم. تضحكي. يعيط على مولا ميركور ماركت. Dans la joie et la bonne humeur. Bien évidemment. يلا attention. كلها مشيت. لا لا، heureusement عاد وقتها رانا مشينا، اما heureusement non. Voilà. لازم ياكل، لازم. وش بيني مانيش نشم في ريحه العشاء؟ شنو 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 ولد الناس انا نعزك وراني ناوي عليك، فمش ما تختف للمرة هذه وين عرس بيك. يا بنت الناس انا نعزك وراني ناوي عليك، ملي شافتك امي قالت لي هذه اللي تواتيك. عشيري لوين والله ما ننساه، وين حبيته في قلبي جيبي ما يهواه. انا قلبي حساس ورهيف ويهوى المال، والمقبول من اللي ما ترز يخدم في centre d'appel. عشيرتي لولا والله ما ننساها، وين حبيتها في قلبي مرضاش باباها، وقال لي انت sympathique وغار فيك وليد حلال، اما عيلتك ماشي chic ال compte نتاعك débiteur. حبك حزار و très ouvert، حبك سهار وما تخرجش من الدار، حبك مطيعة ذكية وزكيمة كي سوبرمان، خدمة قضية صغار ودار. ولد الناس أنا نعزك وراني ناوي عليك، ثماش ما تختف لي المرة هذه وين عرس بيك.